مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم، قناة سلوى كروشي. ونتمنى يلقاكم فيديو وانتم في احسن الاحوال. فيديو جديد على القناة فيه استعراض بعض الموديلات اللي خدمت في الحجر الصحي. من عملت الجلابه هذه ديال واحد العروس، خدمت لها بهاد الكوزه وال gourmette. الموديل ديال الكوزه، يعني هاد الموديل قديم شوية ولكن خدمته بالطريقة ديالي. كما كتشوفوا خدمت كوزه مدوبله على هذا الشكل، ودرت يعني مزينة بالتويدات. درت 5 ديال الاسطر ديال ال gourmette بهذا الشكل، ويعني استمريت وصلت فتحه العنق. فضلت اني نكمل بال gourmette حتى فتحه العنق، وجات صراحة احسن. بالنسبة كما كتشوفوا درت شوشه خفيفة بالعقيق بالكروشي ايضا، ولكن العقيق نبته بالبرا. وفي الحاشية اللي خدمت معاكم في القناة، وايضا الاكمام تما الدريس هو خدمت معاكم في القناة، هو درت الاكمام. صراحة دريس خفيف وظريف وجا زوين صراحة، ودغيا كيطلع، اهم شيء دغيا كيطلع. وكنتمنى ينال اعجابكم. بالنسبة للملاقي كما كتشوفوا ملاقي ديال ال gourmette. المهم اخواتي اختاريت ندير كما كتشوفوا ملاقيه ديال ال gourmette باش تجي مواتيه مع الكوسه وال gourmette. بالنسبة لهاد الملاقيه كاينه في قناة عالم ام فاطمة الزهراء، كاين ايضا في قناة ياقوت ومرجان. غتلقاوهم في هاد جوج قنوات. كتبوا فقط ملاقيه ال gourmette غتخرج لكم وفي هاد القناتين. المهم كنتمنى تنال اعجابكم. وفتحه جلابه درتها على هاد الشكل، كنتمنى هي ايضا تنال اعجابكم. ندوز دابا ان شاء الله الموديل الثاني اللي هو مخدوم بالاخضر الملكي في ثوب جوهره ابيض، نفس الشيء ديال العروس. بالنسبة لهاد الموديل هذا، الموديل ديال الجاكار، دورته بهاد الدرس في دورة العنق على هاد الشكل هذا. وبالنسبة للدورة ديال الحاشية كنت درت سلاسل عمرتهم بالاعمده، يعني تدورت نص طوق كامل ويعني تكملته كامل جا على هاد الشكل هذا. بالنسبة للموديل الجاكار زوقته بالدويدات، درت وسط عقيقة بيضاء، درت هنايا اخضر الملكي، ودرت وسطو حجيره، فهو جا على هذا الشكل. بالنسبة للموديل ان شاء الله نحاول ندير لكم في القناة تحت طلب العديد من الاخوات. وبالنسبة للاكمام، المهم هذا هو الدريس اللي خدمت في الاكمام. الدرس الصراحة كيجي غزال وجا زوين صراحة. خدمت 5 الشعرات، يعني درتو لكم في القناة، اللي بغاها راه كاين في القناة. بالنسبة للاخوات بزاف كيطلبوني على باش الروابط، تيجيني صعيب نبقى نقلب على كل حاجة بغيتوها في الروابط. مجرد دخلوا القناة سلوى كروشي، ضغطوا عليها، بركوا على فيديو في الاعلى، يخرجوا لكم جميع فيديوهات ديال القناة، اختاروا اللي عجبكم. هذا هو الدرس كي شفتوه جا على هذا الشكل، كنتمنى ينال اعجابكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد القفطان بالموديل الجاكار، نتمنى يعجبكم. المهم البنات ندوزو دابا ان شاء الله لهاد الموديل ديال الجاكار اللي كيتخدم على الطريقة، يعني الجاكار بنفس الطريقة ديال القميص اللي باخضر الملكي، غير هو اختلاف الزواق ديال نص طوق. هذا خدمته بهاد الطريقة. وبالنسبة للحاشيه خدمت الحاشية اللي تلقاوه في القناة، نفس الشيء هو درس الاكمام، درس بلونين، بصراحة جا غزال حتى هوايا. ماشي كنقول لكم غزال حيت خدماتي، ولكن صراحة انا عجبني حتى مولاتو عجبها. بالنسبة كما كتشوفوا ساليت على الطراس هذوك الكوزات الصغيورين، درت صف بلون وصف بلون، وفي الاخير نبت بالعقيق بهذا الشكل. المهم بالنسبة لدوره العنق دورتها بدرس المتكي، وفي الحاشية يعني راه شفتو كاين الدرس ديال الاكمام هو اللي دورت به. و المهم هذا هو الشكل النهائي، كنتمنى ينال اعجابكم، وان شاء الله نوعدكم اني توفر لي الفرصة يعني ونسجل لكم هذا الموديل، كنتمنى ينال اعجابكم. المهم اخواتي دابا ندوزو ان شاء الله هاد القميص ديال ال crochet filé. هذا فايت وريته لكم في الفيديو السابق اللي كنت خدمته مع الجلابه ديالته. بال crochet filé. بالنسبة اخواتي اللي كيسولني على شحال من شعره كنخدم، جميع الخدامي ديالي حاليا كنخدم ب5 ديال الشعرات، كتجي خدمة واقفة يعني وكتعجب ال client اكثر. دورته بهاد الدريس دوره العنق، ودرت الدرس اللي خدمت معكم في الجلابه درته في الحاشية. هذا فقط حطيته مع الموديلات اللي بغا يشوفوا معاهم وصافي، يعني راه فايت حطيته لكم، ولكن عاودت حطيته باش نوريكم كاع القميصات اللي خدمت العروسة. المهم هادشي اللي كاين. المهم كما كتشوفوا الدريس نفسه في الحاشية راه كاين في القناة، نتمنى يعجبكم. فهي اثمنه تقريبية، يعني كل واحد كيخدم باش ما بغا، وكل واحد كيخدم على حسب مدينته، كل واحد كيخدم على حسب خدمته، وكل واحد كيخدم على حسب عاوتاني كاين الحرير القصبة او الحرير المبروم، يعني كل واحد. يعني كل واحد يخدم باش ما بغى، ماشي انا كنقول نفرض عليكم هذاك الثمن، لاني فايت كنت حطيت فيديوهات سابقه وكاين اللي كيعلق اني كنهبط الثمن، كاين اللي كيعلق اني كنطلع الثمن. يعني انا ما كنهبط حتى شي واحد وما كنطلع على حتى شي واحد، هذا غير للتوضيح فقط. خدموا باش ما بغيتو في مدينتكم، ما يعني ما كنفرضش على حتى شي وحده انها تخدم هذاك الثمن اللي كنخدم به انا. كيبقى داك الثمن كنخدم به انا وفي مدينتي انا، يعني في مدينة صغيرة كنخدم بهذاك الثمن. والمهم الحمد لله كنت يعني الحمد لله وعندي الزبائن ديالي، يعني راه يعني قابلين على هاد الاثمنه، واخا في مدينة صغيرة وقابلين على هاد الاثمنه لانهم كيشوفوا الخدمة كي دايرة. المهم اخواتي وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى الفيديو ديال هاد النهار ينال اعجابكم. ما تنساوش تدعموا القناة بالتعليقات ديالكم وباللايكات ديالكم يعني التشجيع دائما باش نزيد القدام. الى فيديو مقبل، استودعكم اخواتي في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.